من عنجر بتبلش حلقتنا، واليوم ولا رايح اكل مناقيش ولا رح اخبركم عن مدينه جديده. اليوم رح نعمل شيء سبيسيال. الجمعة الماضي كنت هون بعنجر عم ببرم بين هالطرقات، عم بتروق عند كوكو، بيطلع قدامي شخص اسمه روبين تعرفت عليه بعدين، جاي بسيارته ولا اروع من هيك، دوج تشالنجر لونه اخضر، صوته حسيت انه هيدا الزلمه فهمان حاله شو عم بيعمل. فقلت له شو رايك اجي اقضي نهار معك وتفرجيني كل سياراتك؟ طلع عنده اكثر من 10 سيارات. اليوم رح اعرفكم على روبين اللي بتحبوا السيارات، رح نشوف السيارات والكولكشن. another hero from the country، واحد بحب السيارات وبيجمع سيارات. ببلش مشوارنا من عنجر. اسمي روبين جيبينيان، أنا هاوي سيارات مع إنه مهندس بعمر. بونتياك جي تي او 1970 فيتيس 4 موتور 400 اوريجينال، وانا مرممها يعني هيدي كازماتيكلي مثل ما بيقولوا. وقتها كانوا يقولوا كاتريام يعني شغله كبيره. شغله كبيره، هو اصلا كان يجي تروازيام اوبشن $23 تقريبا بتاخذ كاتريام. السيارة كانت سبورتي لدرجة انه في مبيعات كثير صارت بهالسيارة واخذت سكسس. اخترعوها هو جون ديلوريان، هو صاحب الديزاين هالسيارة يلي يعني اخترعها وبيعها وحط موتور كبير على بادي من هالبادي للشباب وقتها يتمتعوا بالسواقة وينبسطوا، يعني مثل سبورتس كار بس اون ذا تشيب مثل ما بيقولوا بالانجليزي، يعني مش ضروري يصرف الوف الدولارات، كان يشتري سيارة عادية. هلا اكيد صارت لها قيمة لانه نادرة صارت، بيصنعوا قطع منها تقريبا بالسنة بامريكا، قطع السيارات الانتيك اللي عم بيصنعوا منها قطع تقريبا 22 مليار، يعني فيك تقول هالسيارة عم تتصنع عن جديد قطع. انا بحبها لانه كثير قريبه للسياره الوالده كان عندها، مع الاسف انه الوالده كان عندها اولدزموبيل، بس هالسياره كثير قريبه كشكلها من برا للاولدزموبيل اللي الوالده عندها. هذا المانيفاكتشرنج ستيكر اللي معموله مع الوقت بتخزق بتروح، بس اكثريه الناس ما بتلزق، ما بترجع تحط محلها. بجيب الستيكر اللي بيبيعوه هن، بيجي فاضي، برجع بدق السيريال نمبر وبرجع بتاريخ المانيفاكتشرنج حسب البي اتش اس، وبرجع بلزقه محله بالضبط مثل ما اجت من الشركه. بس تفتح الباب بتشوف السياره مثل ما تصنعت بتاريخها بوقتها. اذا ما ركبت اريال ما بشيل المفتاح. عم بطلع بالتفاصيل تبع السياره، ما بعرف اذا عم تحسوا معي، للي بحب السيارات كل ادق تفصيل. الباب بعده ذاته من ايام زمان، المفتاح اللي بذكرني بسياره جدي من زمان، وساعات بفوت بقلب الكونتاكت ما بقى يرجع ينشال الا ما تركبوا اريال. الستيكرزات على البواب، الار بي ام اللي قدام، الباب اللي مجعلك شوي من ايام السبعينات. كنت العب بالسيارات وهيك حرتق بالسيارات، حتى الوالده تجيب لي العاب فكهم، اول ما يجي فكهم دغري ارجع ركبهم. فضلت الهوايه معي، اخذتها على امريكا، رحت بهالهوايه امريكا درست، بس جيت على لبنان جبت معي سيارات وبلشت اشتري سيارات ورممهم واشتغل بهالهوايه. هيدي سيارة بونتياك جي تي او 1972، اخر سنة هالجي تي او بتتصنع اي بادي 72، معمولة 235 سيارة، موتور 455 بيسموه 455 اتش او هاي اوتبوت. هيديك جي تي او وهي جي تي او. مزبوط. حسيت هيدي برف لك قلبها اكثر لانه هيدي مميزه وفريده من نوعها، معموله 235 سياره اوتوماتيك، هيدي اوتوماتيك، ومعموله 225 سياره فيتيس بس بالعالم. انا بحب رمم القديم ارجع جيبه جديد
هوايه تشالنج فور مي لردها مثل ما كانت. طيب هيدا شوفها جوا. هيك هيدا الديركسيون القديم. غالي ستيرينج اجى معه، اجى الراديو اي ام اف ام، اجى الار بي ام بقلب التابلو، اجى الساعات الضغط والزيت والكهرباء على التابلو. بذات الوقت بيسموه WW5 باكج. وحتى لو بيبين السيارات القديم كان بيقعد 6 ورا وكانهم قاعدين WW5 بيجي رام اير هود، بيجي سسبنشن سبور، بيجي ديريكسيون كلوس ريشيو. هيدا السياره بيقول له شيء بسموه رام اير هود. رام اير بيفوت الهواء البارد من هون او فوق الغطاء، بس تدعس البنزين على الاخر يفتح الكربوراتور على الاخر، بيفوت الهواء البارد بالموتور وبيعلى الكمبريشن على الهواء البارد. اذا ماشي خفيف على البطيء بياخذ الهواء من هون لا ما يصير في ضغط قوي، لا يمشي على مهله، يعمل لك فيول سيفنج. الصندوق الاوريجينال. ايه زيت اللون سبوت بينت بيسموه سبوت بينت. هذا اللي وجاي اكيد معه سبويلر مع الدول اكزوست والبادجينج GTO مع 455 HO محطوطه بكل الزوايا. انا هوايتي هو يكون لاقي شي سياره قديمه رممها ردها مثل ما اجت من الشركه. هيدي هوايتي انا. في كتير ناس بيجمعوا سيارات، بيرمموا سيارات، يمكن يرمموا ليربحوا مصاري، يبيعوا، يعملوا وراها مصاري، بس انا بهمني رد السياره مثل ما اجت من الشركه. هيدي هوايتي. اتس تشالنج فور مي. هو تحدي جيب القطعه ما بعرف من اخر الدنيا، لاقي القطعه المضبوطه ركبها محلها لتبين اوريجينال وماشي 100% مثل ما الشركه صنعتها. هيدي السيارة اللي عرفتنا على بعضنا. مزبوط. كنت عم باكل منقوشة هون بالضيعة بعنجر واجت هيدي السيارة. الصوت وتعرفت على روبين لذيذ ما بيعرفني ما بعرفه، قلت له بتفرجيني السيارة وتحمس يخبرنا عن السيارة مثل واحد عم بفرجي اولاده لحدا، وهيك صرنا اصحاب وهيك صرنا مع بعضنا. هالسيارة صراحة في شاب صاحبي دلني عليه، قال لي بالبقاع في سيارة، ما صدقته لأنه بلبنان قليل نادر جدا لتلاقي سيارة متروكة اوريجينال ما حدا ضايق فيها لاعبين فيها فاكك منها اغراض. وفعلا رحنا مشوار صوب بعلبك نبي عثمان انا ضايع اسمها نبي عثمان، ولقينا السياره موجوده. بتعرفوا وين يعني شي ساعه من بعلبك يعني نو واي يكون في هيك سياره باخر الدنيا. مزبوط. حدا ما بعرف نبي عثمان ماشي تقريبا يمكن 80 الف كيلومتر. 80,000 وصل السياره من اي موديل؟ 73. اللي تفاجأت فيه هو ان السيارة كيان السيارة وقطاع الاوريجينال كل عليها، وحتى تفاصيل هالسيارة حلوة لأن هاي السيارة طالعة من الشركة بلبنان. هيدي سيارة بسموه اكسبورت موديل. سيارة كتير حلوة، مش سريعة كتير مثل الجي تي اويات، بس كتير مريحة وسبورتيف كتير، وبحب سوقها من وقت لوقت لأنه يعني جمالها والاشياء الديتيلز فيها مميزة عن غيرها. تشالنجر هي أصلا سيارة شكلها ديزاين تبعها كتير حلو. ليه السيارة الأمريكانية؟ لأنه السيارات الأمريكانية بهالفترة الستينات والسبعينات كان عندها موتورات قوية وكانت عندها برفورمانس مثل ما بيقولوا. الأمريكان كان عندهم 8 سيلندر وفيتاس ودي فرانسي أوتو بلوكان، كانت حلوة وجذابة السيارة. بقى بحبها. السيارات الأوروبية بكون عادة موتوراتها صغيرة 4 سيلندر وما ما بتنبسط فيها. بلبنان عندك جبال، عندك طرقات حلوة تنبسط فيها، تشفط وتفوت الكوع بسرعة. بقى هالمكانات الخياطة ما كتير بحبها لأنه بطيئة وبتتعب لتسوقها. بقى السيارات الأمريكانية بتعطيك لذة، بتعطيك قوة، بتنبسط بسواقتهم. هيك توصل سيارة من أمريكا هيك مهريه بجهاز زراير فاير. هذه فورمولا فاير معموله منها 1860 سياره، وبترجع بتردها كانه مش كانه بترجع بتردها شركه مع القطع الشركه اللي جوا من برا. مزبوط. ما بعرف اذا قلب على ظهرها مصورين فيها بهوليوود لفه 3 لفات ما بعرف. قديش بدها وقت من وقت ما تبلش للاخر وقد بتكلف؟ عاده بتاخذ وقت معي تقريبا شيء بين 9 اشهر سنه. وبتكلف بتكلف.
هيدا ستيكر اوريجينال اللي شفناه نحن فوق بالسياره مزبوط، الفوقانيه. مزبوط. هلا الرقم هون مكتوب بده واحد ممكن شويه الكول ترجع تبين. مزبوط. يلي منه هيدا الرقم بتحطه انت على الكمبيوتر او بتطلب من شركه الام تعطيك كل شغله بشغلتها. يعني واحد عم يركب بازل بيكلف شوي زياده. شفناها قبل شوي قديش نظيف، يعني بتطلعوا بالسياره ما بتتخيلوا انه السياره تكون هالقد مرتبه وقد نظيفه، بس هيك فلاش باك هيك كانت. صار لك من الصبح بتقلي بعد ما شفت شيء هلا فهمت. هيدا مثل ما بنقول مان كيف تبعي، مان كيف تبعي. مثل ما الاولاد عندنا بالبيت عندهم هالاوضه الصغيره وعندهم مزبوط، السيارات مزبوط، تبعهم، مزبوط. هون في عندنا تويز فور بيج بويز. مزبوط مزبوط. واو. السيارة اللي أكثر شيء بحبها هي سيارة الجي تي او، هاي السوداء والترانس ام ال 69 اللي كثير حلوة ونادرة جدا، نادرة. بقى هول السيارات كثير بحبهم، مع انه في يعني رابعة بعد بحب كذا وحدة، بس ماكسيموم ال 69 وال 70 جي تي او اللي بحبهم كثير. بونتياك جي تي او مثل ما شفتوا، السيارة اللي شفناها هونيك اللي مزبوط. بتقول نو واي، يعني ما في كانت شرايطها مقطشين مصدية مقبعة كلها سوا، هيدي كانت هيك مزبوط. بتجي هيك. هاي الملغومة موتورها صوتها هلا بتسمع صوتها، كنت بنسمع صوتها ايه. وبنشوف الموتور. هيدي بحسها هيدي السيارة تبع اللي بيطلع بنجقل على الشباب برا. مزبوط بطلع فيها على العنجه، بروح مشاوير يعني اكثر من غيرها، وحطت لها ساعات شوي براتيك اكثر، لانه هي عندها ساعات بس هيدي براتيك اكثر. اقوى من الترانس ام؟ هيدي اقوى لانها ملغومه موتورها 480 حصان هي، وشو 500 فوت راوند موتور. هيدي زيتشي؟ هيدا بونتاك جي تي او 69 فيرتو لكن جي تي او عندك 3 6 فنقول سبيشالست جي تي او. سبيشلي بونتاك جي تي او، كل وحده بتفرق عن الثانيه اكيد باللون بالصوره بالسبيسيفيكيشنز. السياره اللي شفناها مكسره اللي فوق بالجراج مزبوط. تجي بتفرطها. السيارة شفتها بالجراج، تيجي لهون بلش فكها، هلا هيدي مفكوكة انتوني، شفتها شيء مفكوكة كلها، ما في شيء فيها ابدا، لا يوجد شيء، كل شيء لا كله بالمفكوك مفكوك. هلا بفرجيك القطع موجودة، يعني عندك كل شيء. ايه عندك كل شيء. قاعدين بجراج رالي، جراج فورمولا، كل الاغراض موجودين، كل العده موجوده. بحسك هون بتيجي بتحط موسيقى يس بينسوك 6-7 ساعات بيضيعوك. اير كونديشن كمان زي طب اول مرحله فرطنا السياره بنحددها، بس تخلص الحداده بيروح على الرش، بنرش بيرجع بجيبوا لهون، بلش اجمع السياره. هيدا فيك تجيبه على الانترنت؟ بتشتريه بيبعتوا لك ايه يعني. درس التاريخ والجغرافيا والمدرسه كله من اول السيفيلايزيشنز للاخر، كيف بتتركب مثل كانه واحد اشترى ليجو للبيت، وشغله بيكتب لك اذا لازم ترشها وما لازم ترشها. ثانك يو مزبوط البرغي شو رقمه شو اسمه شو محله شو سناكته، كل شيء. بنشوف سياره قديمه على الطريق بنقول ايه حلوه صاحبها او يحافظ عليها، بس انه هي ما بتكون هيك الاشياء. سو هيديك 69 هيديك 69 هيدي 71 يعني بس بسنتين موديل من شيء مبين اذا فينا نقول فينتج لشيء بين اكثر موديل. مزبوط رجعنا شفنا الرام اير عن جديد. مزبوط رام اير بهيديكي وبهيدي فيه. هيدا عم نشوفه وين ما كان. رام اير هو اللي بيسحب الهواء المسقع. مزبوط. كاتريام كمان. مزبوط. السيارات القديمه من هالسيارات البونتياك وغيرها كمان بهالايرا ما عندهم شو بيسموه، ما عندهم سبيد، عندهم تورك، عندهم ريبريز مثل ما بيقولوا بالفرنساوي. ريبريز يعني من 0 لل 100 ما فيك تلحقه، بس فوق ال 100 140 150 ما بتسرع لانه بتخلص الار بي ام عنده. يلا قام عليه.
اللون برا غير اللون جوا، هزتها شرايطها، ما بعرف اذا عم تقدروا تفوتوا تشوفوا كل وحده حد وحده، كل شريط حد شريط، ما في غلط، ممنوع الغلط. هيدا قد اخذت معك وقت؟ شي سنه تقريبا، سنه وشوي اكثر. حتى الكربيراتور، حتى الشريط اللي جاي عليه، حتى المي، حتى البطاريه، يعني موديل 2021. مزبوط. عن جد هيك. هالسيارة ترانسام 71 معمولة منها 860 سيارة. هيدي من أول السيارات اللي جنرال موتورز أو البونتك لنقول عمل على مواصفات أوروبية، ليه؟ لأنه هيدي قعدتها واطية، السيارات الأمريكانية الجي تي أو حتى قعدتها عالية، الأمريكان كانوا يحبوا يقعدوا عالي، ما كانوا يحبوا سيارات الفيراري الواطية. في منها هالسيارة معمولة 114 سيارة، وأنا عندي وحدة منهم. هيدي بتذكرني بفلوم الامريكان، هيدا بيجي بالليل سيريال كيلر، ما بيشوفوا له عضويته، عتمه، بيجي بالصوت بيحط العالم بكبهم بالصندوق، بيساع شي 4 بالصندوق مرتاحين، يعني 4 مقتولين بالصندوق روعه بساعه عظيم. المسج اليوم كثير واضح، انه اذا حدا عنده هوبي كفيه، اذا حدا عنده هوبي لازم يكون ما يعمل شغله كيف ما كان شو ما مزبوط. دونت راوند اب كورنرز، مثل ما هي شغله خذوا وقتها، بنرجع بنبني البلد مزبوط. اذا كلنا قعدنا اشتغلنا شغلتنا مزبوط one step at a time، مش كله يلا انه الزفتات متر بسيطه وانا بحس نقلع. يلا بنقلع. ما شايل بالطريق. شوف العقيم. صوته ناعم، كله سيارة مزبوط، واو، مع كل العدة يس والإكسسوارات يس وقتها مجمعهم، وقتها بلشت مزبوط. لهون هيدي هربي، هيدي هربي ب 81 كان عندي اياها. اوكي، وطلعنا شوي شوي هيدي سابح، نرجع على الأساس ونجيب شيء. القطع غيار كله حتى هون صراحة أنا لما تخلص السيارة، هلا هي صراحة مش بس تخلص السيارة، هو أنا عم بجمع السيارة، عن جد بحس مع السيارة، يعني إذا بدي ركب برغي، إذا مش محله بنطر جمعة ليجي البرغي ركبه مزبوط محله. بس يخلص السيارة بدورها، بنبسط فيها، بسوقها، بشفط فيها، بنبسط فيها بسوقها، يعني I really drive it، يعني مش إنه هيك عندي سيارة قديمة، لا، بسوقها بنبسط فيها، بستهلكها بسوقها، يعني كتير احساس كتير حلو، وبيذكرني بايامي بامريكا بالسيارات الامريكانيه لما شو مهوى كنت فيه، وبيذكرني بطفولتي لما كانت ام الوالده تسوق الامريكاني، وحبها كتير، وشو بيقولوا تشالنج فور مي تشالنج. كل سيارة لها قصة. عن جد، ثانك يو سو ماتش. ويلكم.